والحفاظ على وحدة الأراضي السورية، لأنه بكل صدق وأنا متيقن بأن حنا كاملين يحز في قلبنا هذاك الشعب الزوين المتحضر اللي كانت كتجينا منه كل ما هو جديد يولي ينزح بالآلاف، واللاجئين راكم كتعرفوا المصير ديالهم حتى في الدول اللي كتعتبر ألمانيا تنبين l'immigration، ولكن ما كانوش كيديروا الخير في السوريين، كيشدوا خير الشباب السوري المثقف المكون، كيديروا له formation professionnelle، كيدمجوه في المجتمع الألماني، ما تبقى ما عندوش بلاصتو. لذلك المنتظر الدولي ما كيقدمش الهدايا، ماشي جمعية خيرية مبنية على المصالح، إلا إذا كانت الدول عندها مبدأ أصلا بحال المغرب، وبالتالي كيشوف دائما على أن الشعب السوري أولا بما يجمعنا معه من روابط حضارية ثقافية ديال الدين، العروبة، الإسلام، واحد العدد ديال القيم المشتركة، لا أعتقد بأنهم غادي يبغيو لأطفال سوريا يتذبحوا، يتقتلوا، يضربوا بالبراميل، ولا يذبحوا شي موس مكتوب عليه الحسين.